بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وبعد إن شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نتعرفوا على كيفاش كنشغلوا أول مرة برنامج اندماج، حيت كاين بعض الموظفين كيتحججوا كيقول لك بأنهم ما داروش لا فورماسيون في هذا الاندماج هذا. فعلا كاين هناك نقص، خصوصا هذا العام هذا تصاب هذا العام وهذه الأزمة اللي كاين فيه ديال أزمة كورونا. صعيب باش الناس ينظموا ودورات تكوينية في هذا الاندماج هذا. وكاينين الناس اللي ديجا سبق لهم خدموا برنامج ديال جيب اورد، حتى هو اللي هو شبيه لهذا الاندماج هذا، تقريبا كيخدموا بنفس لاباز دو دوني. صراحه بالنسبه لي انا دوزت واحد فورماسيون وحده صغيره ديال ساعتين تقريبا، وتعرفنا في كيفاش غير كتانستالي البرنامج ديال الاندماج، وعطاونا واحد فيشي وورد باش نتعرفوا كيفاش تنستالي برنامج اندماج في الحاسوب ديالك. اما بالنسبه كيفاش كدوز لي زاكت، حيت لي زاكت اللي ما خدمتيهمش انت يعني بشكل حي ميمكنش تعرف على كل اكت وكيفاش كيتخدم. المهم كتعرف على البيئه اولا، ثم كتعرف ثم كتشوف اي اكت كيجي كتحاول تستشار وتضرب معاه شويه باش تدوز داك لاكت في برنامج اندماج. انا كنعتقد بانه برنامج اندماج برنامج سهل، وحاولنا قدر المستطاع في هذه القناه ديال اوكيباتيك باش نشرحوا فيه داك لي زاكت اللي كنت كندوزهم واللي كيجيوني باش ندوزهم. اول حاجه الانسان الا بغى يتعلم مرحبا به في القناه ديالي، وكنشكر هاد 316 ابوني اللي دخلوا معنا. كتجي لهنا لهادشي القناه اوكيباتيك كتنزل الفيديو الاول. مثلا هذا الفيديو الاول كنفتحو باش تحصل على البرامج ديال سميتو. انا ما كنهضرش على باش تفرج في الفيديو، اولا باش تمشي تقرا هادشي اللي كيكون في هاد لا ديسكريبسيون. هنا في واحد لينك كتضغط عليه كيخرجك على سميتو على واحد الدوسي ديال الدوسي فيه كامل البرامج اللي خاص باش تنستاليهم في البيسي باش يخدم لك اندماج. وكيفاش غتنستاليهم راه كاين في هذا الفيديو هذا. ثاني حاجه كاين هذا الفيديو اخر، الا ما بغيتيش تدخل على جوجل درايف راه كاين هذا الفيديو عاوتاني فيه لا ديسكريبسيون ديالو، فيه هذا اللين بور فايرفوكس اديسيون 52، فيه هذا اللين بور جافا 8، وكاين هذا لو لين بور لانشر. هذا اللانشر غنحتاجوه باش ندخلوا عليه البرنامج ديال الاندماج. كيف ذلك؟ هو تبعوا معايا دابا. هنا هذا هو داك لو لين الاخير اللي شرحت لكم. كتحتاج هذا البتيت برنامج هذا، كتجي كدير ليه لانش ولا اوفغير دوبل كليك ولا بوطون دروا، كتسنى واحد شويه باش يربط الاتصال بقاعده ديال البيانات ديال الجافا. كدير كونتيني. هنا الا درتي مود باس في الانستالاسيون ديال السيرتيفيكا في الجافا كدير داك المود باس، ما كديروش كدير اوكي. هنا كيعطيك واحد لافيرتيسمون كيقول لك بانه هاد البلاصه اللي غتدخل ليها راه با سيكوريزي بزاف. انت كتجي كدير ليه جاكسبت لي ريسك، وكدير لي اكزيكيتي. حيت علاش كيعطيك ني با سيكوريزي؟ حيت كتخدم بداك السيرتيفيكا. دوك لي سيرتيفيكا كيسحبهم واش سي ان دومين ني با سيكوريزي، ولكن بالنسبه للسيرتيفيكا راه سي ان دومين بلي سيكوريزي بزاف. اكزيكيتي تسنى واحد شويه حتى كيطلع لك الواجهه ديال البرنامج. دابا كيطلع لك الواجهه ديال البرنامج. الواجهه تقريبا بسيطه، ما فيها كاع شي تعقيد. هنا ايدونتيفيكاسيون، هنا نهار كتكري السيرتيفيكات ديالك وكيعطيك لي دوني ديال باش كتدخل. هنا كتدخل ليدونتيفيون، وهنا كتدخل المود باس وكدير كونيكتي. باش هنا اول حاجه ملي كتدخل المود باس ديالك هاد الديبارتمون كيبان لك واحد الكود هنايا، كيبان لك واش ديجا في لاباز دو دوني ولا لا.
على سبيل المثال غندخل الكود ديالي، انا غير كنزل هنا كيعطيني تي ايكغيك كتكون، وهنا كيعطي كوردوناتور، السوز اوردوناتور خاويه. صافي كتجي هنا كدير مود باس ديالك، كدير كونيكتي. حنا دابا دخلنا للبرنامج ديال الاندماج، ها هو دخل كيعطينا دابا هاد لي زونغلي مفتوحين: ديرنيير سيتياسيون، جيستيون دي زاكت، كوديفيكاسيون، جي ار اش اي موديل بارتيكولير. هنا بالنسبه لديرنيير سيتياسيون كتكليكي عليه كليك وحده كيعطيك هاد سميتو، كيعطيك واحد 3 ديال السو دوسي. اول حاجه هو دوسي ديرنيير سيتياسيون، يعني الا بغيت دير ميز ا جور دو لا ديرنيير سيتياسيون دي زاجون كدير دوبل كليك وكتدخل عليها. وكاين عاوتاني هذا ايديسيون ملتي كريتير، موديل ديديسيون ملتي كريتير دي زاجون ولا جينيراتور ديتا. من بعد ما شفنا ديرنيير سيتياسيون شنو فيها، غنجيو لجيستيون دي زاكت. بالنسبه لي جيستيون دي زاكت كيعطينا جوج ديال لي سو دوسي، وكل واحد بجانب ديالو كاين واحد العلامه بحال الزائد، كتضغط على ديك العلامه الزائد كتفتح لك هذا الدوسي، كتلقى فيه بحال اكت دو جيستيون، كتلقى فيه بريباراسيون دي زاكت، signature des actes, ajouter modification des pièces justificatives, ajoute modification des pièces d'un bordereau, modèle d'envoi des actes, prise en charge des réponses, situation des actes, changement des actes en cours. وهنا كتلقى اكت كوليكتيف. هنا اكت كوليكتيف يعني كنعنيو بها الا بغيتي تخدم بزاف ديال الموظفين، كدير لهم واحد اكت وكتخدمهم كاملين. هنا بريز اون شارج دي نوت. هنا بالنسبه ليشلون، هنا كنهضروا على ليشلون، راه كيعطيك هاد اكت كوليكتيف امتى كنديروه، يعني ملي كيكون عندنا ليشلون. هنا جينيراتور دي بروموفابل، هنا فاليداسيون دي بروموفابل، وهاد جينيراسيون دو لاكت كوليكتيف كامل بالنسبه ليشلون. هذا جينيراتور دي بروموفابل بالنسبه لو غراد، وهنا جينيراتور دو لاكت كوليكتيف بالنسبه لو غراد، وهنا جينيراسيون ملتي كريتير. هنا كنمشيو للكوديفيكاسيون. هنا كتلقى بزاف ديال تقريبا فيه 4 ديال السودوسي. هنا كوديفيكاسيون، هنا بحال كوديفيكاسيون بحال دابا كونسلطاسيون دي ديبارتمون، بحال دابا الا بغيت تعرف ديبارتمون كتكليكي على هذا كتخليه كيعطيك لي كود ديال لي ديبارتمون، ها هما بي ا كومين طاطا، ها هو عطاها لك هنايا. بي اش دابا بحالنا حنايا غنديرو تي ايكغيك ونشوفو واش غادينا كومين تي ايكغيك. ها هي عطانا كومين فم الحصن. هنا كيعطيك لي ديبارتمون، كونسلطاسيون ديبارتمون، كونسلطاسيون دي زارك. بحال دابا بغيتي دوز نتا واحد لي شيل ولا واحد الكراد وبغيتي تعرف الكود ديال الكراد اللي جايه اللي غيشد الموظف، كتجي لهاد كونسلطاسيون دي كراد، كدير دوبل كليك وكدير هنا كيعطيك كامل لي كراد اللي كاينين داخل الاداره. ها هما كاينه هنا تقريبا كيتبدلوا لي كود، كتنزل حتى لتحت راه فيه بزاف. شوف انت شنو اش من الكراد اللي عندك، وكتشوف اش من الكراد اللي عندك، وكتسجل غير هاد الكود اللي كيكون هنايا، هاد تقريبا 02 00 00 14 على سهل. بالنسبه لهذا هنا غنمشيو كوديفيكاسيون بارتيكولير، راه كتقرا هنا تشوف انت شنو اش من حاجه اللي كتقلب عليها. كونسلطاسيون دي بياس جيستيفيكاتيف، كيقول لك كود 54 كيعني لك الريب، يعني خصك تعطي لاتيستاسيون دو ريب. الا عطاك كود 55 0055 ليتر دو كونساي دو سونتي كديرها ليه. يعني شوف انت 0061 كيعطيك بوردورو، كتشوف انت هنا لو كود اشنو خاصك دير معاه. عطاك لو كود ديال 303 كتعطيه لاريتي، عطاك 304 ديسيزيون. بحال دابا الناس اللي غاوي ميزاجور ديال كوديفيكاسيون. هنا
كاول مره دخلتي انت للبرنامج، يعني الجامعه ديالك خصك تنظم واحد شي حوايج بحال دابا لونطيت ديال الجامعه خص تكون فيه غويوم دي ماروك، مينيستير دو لانتيريور، لا ريجيون ديالك ولا كومين، السميه ديال لا كومين. كتجي لهنا ميزاجور دي بارامتر دي زونتيت، كتكليكي على هنا كتجي لهنا اونتيت واحد كتكون فيه غويوم دي ماروك غتلقاها. بالنسبه لأونتيت جوج غدير مينيستير دو لانتيريور، بالنسبه لأونتيت 3 غدير ريجيون سوس ماسا. بالنسبه لانا درت ريجيون سوس ماسا حيت الجامعه تابعه لريجيون سوس ماسا. بالنسبه لأونتيت نيميرو 4 لا بروفانس اللي تابعه ليه. بالنسبه لأونتيت نيميرو 5 هي هاد لا كومين. هنا كيقول لك بني لي زونتيت. بالنسبه ديال العربيه راه ما كيبانوش في الوثائق، كيعطيك علامات استفهام بلا ما تعذب وتشارجيهم. بالنسبه لهنا اتيستاسيون دو سالير، هنا كتلقى فيه واحد ربما كتلقى رابا لو، كتحيد ديك رابا وكدير لو ولا دير اش من المدينه. هنا ريزيدونس اوردوناتور بحال في لاتيستاسيون دو سالير كتلقى فيه بحال دابا كتلقى في اخر سميتو كتلقى لو غابا وكتبع هاد لو هذا، يعني هنا كتجي كتمسحو كدير فيه انت لا كومين ديالك حيت لا كومين هي. وبالنسبه لهنا لونتيت ديال لاريتي اونتيت اريتي، لونتيت نيميرو 1 كدير فيه الرويوم، اونتيت جوج في لاريتي كدير مينيستير دو لانتيريور، اونتيت 3 ريجيون، اونتيت 4 بروفانس، اونتيت 5 اونتيت 5 كدير لا كومين. ملي كتمشي كدير امبريمي ديال لاريتي، خصوصا هاد لاريتي كيخرج بزاف فافونسمون ديشلون، كتبان لك هاد المعلومات اللي دخلتي هنايا. صافي هادشي اللي كاين هنا. صافي ملي كدير هذا كديرو اول حاجه مره واحده واخر مره. صافي كديرو كيتسجل، كدير اونغيستري، صافي كتخرج من هنا. ملي كنمشيو لهاد جي ار اش هنا ايديسيون دو لاتيستاسيون دو طرافاي، راه بحال الا بغيتي تخرج لاتيستاسيون دو طرافاي ديال شي موظف كيمكن لك تخرجها من هنا، ولكن كتكون ناقصه بحال هذيك اللي كتعطى في الاداره عاديه. بالنسبه لهاد الدوسي راه ما فيهم والو، ما كيتفتحوش الدوسي، كتشوفو كدير ليه دوبل كليك. هنا كتمشي للموديل بارتيكولي، هنا سانكرونيزاسيون دي زونفوا اي ريبونس، وكتمشي تلقى عاوتاني واحد السو دوسي فيه موديل دو بي، كتكليك على هادي كتلقى اتيستاسيون دو سالير، سيتياسيون دو بي دو لاجون، ايديسيون دي اتيستاسيون. وهنا كتلقى فيرمون، جينيراسيون دي فيرمون بار ليكتور. بحال الناس اللي كيقلبوا على داك السي سي بي كتمشي لهاد ايديسيون دي اتيستاسيون، كتدخل هاد موديل بارتيكولير وكتدخل هاد ايديسيون دي اتيستاسيون كدير اوكي. هنا كتنزل بحال دابا نقلبوا على واحد الموظف ديجا تقاعد بحال هذا كليكيو على كنديروا لو كيرسور، كنديروا هنا في النيميرو دو ماتريكول، وكنجيو هنا سيرتيفيكا دو سيسيون دو بيمون، كتكليكي عليه مره واحده كتيليشارجا لك. بالنسبه لداكشي اللي قلنا بالنسبه للغيوم دو ماروك، مينيستير دو لانتيريور سوس ماسا كومين فم الحزن. خص يكون عندكم واحد البرنامج بحال هذا. انا البرنامج اللي عندي اللي كنخدم هذا سميتو فوكسيت ريدر، راه غتلقى له لين ديالو في الديسكريبسيون، غتمشي دير عارف جوجل فوكسيت ريدر غتخرج لك لو لين الاول كتكليكي عليه كتجي لهنا كدير تيليشارجي غراتوي دو فوكسيت ريدر، صافي كتانستاليه. هنا كيتيح لك واحد الامكانيه باش بعض المرات كيخرجوا شي معلومات ديالك هنايا، بحال الموظف اللي كيخدم بسميتو كتخرج السميه ديالو هنايا، كيبغي يحيد ديك السميه ديالو. كتجي لهنا كومونتير كدير هاد سميتو هاد الريكتونغل المستطيل، مثلا نحيدو هاد لاطات صافي كدير ليه هكا. بعض المرات كيعطيك
كيعطيك الكونتور ديالو حمر هكا، كتجي كتكليكي عليه كتبدلها الكونتور هذا، كدير تعطيه سميتو اللون ديال الورقه صافي، كتعطيه حتى كدير ليه انت لا دات بالداتور. نرجعو للبرنامج. بحال بالنسبه اللي الا بغيتي تخرج لي زاتيستاسيون ديال الصالير ولا لي بيلتان دو بي، كتمشي لهاد موديل بارتيكولير، كتكليك على موديل دو بي، كدير اتيستاسيون دو صالير بوطون دروا. هنا الا عندك الماتريكول ديال الموظف كتجي كدير هاد اونتريكيري، كيعطيك هاد الكيرسور كينقز هنا، كيقول ليه كتخلي الماتريكول ديال الموظف. الا عندك ملي كتدخلو كدير لي اكزيكيوت كري باش يبين لك السميه ديالو. ها هو دابا بين لينا السميه ديال الموظف، كنجيو كتكليكي هنايا. الا بغيتي ايديسيون دو بيلتان دو بي كدير ليه كتكليكي كليك وحده هنا، كتختار اش من لو موا. بحال دابا بغيتي لو موا 2 كدير لو موا 2 هنا، كتنزل عند 2020 باش يعطيك دات فالي دو فان دو فاليديتي لو 1/3/2020، كدير اوكي. بغيتي ديال 2019 كدير 2019 صافي، يعطيك لو 1/3/2019 كدير اوكي. كتسنى واحد شويه باش يعطيها ليك، باش يعطي لك لوجيسيال سميتو. ها البيلتان دو بي ديال الموظف، يعني يمكن امبريميها وتعطيها ليه. بغيتي لاتيستاسيون دو طرافاي كدير هاد ايديسيون دو لاتيستاسيون دو سالير، اتيستاسيون دو سالير كدير هنا لو موا اللي بغيتي، بحال لو موا بغينا لو موا 9 2020 صافي، كدير كتكليكي هنا كتغير هاد لو 1/10/2020 كدير اوكي. هنا كتختار لو فورما ديال البابي، واش فورما A5 ولا فورما A4. من الاحسن تختار فورما A4 باش تخرج كبيره. وهنا كدير اتيستاسيون دو سالير، كتكليكي على هادي. الا بغيتي افيك كريدي كدير هادي، الا بغيتي سون كريدي كدير هادي، كتكليكي هنا صافي كيعطيك لاتيستاسيون دو سالير. بالنسبه لهنا الا مشيتي هنا ايديتي باغ، هنا كتجي كتغطي هاد السميه ديال الموظف صافي، كدير كتخليها هكاك وكتامبريميها باش ما تكونش فيها السميه ديال الموظف، وكتعطيها ليه وكيكشف عليه الرئيس ولا رئيس القسم ولا. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.